بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حصن فرجي ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك تمام الوضوء وتمام الصلاة وتمام رضوانك وتمام مغفرتك. اللهم أعطني كتابي بيميني. اللهم غشني برحمتك وجنبني عذابك. اللهم ثبت قدمي يوم تزل فيه الأقدام. اللهم اجعلنا مفلحين. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي الصالحين. اللهم أحيني مسلما وأمتني مسلما. اللهم عذب الكفرة وألق في قلوبهم الرعب وخالف بين كلمتهم وأنزل عليهم رجزك وعذابك. اللهم عذب الكفرة أهل الكتاب والمشركين الذين يجحدون آياتك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك ويدعون معك إلها آخر لا إله إلا أنت تباركت وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من الجنة والناس يوم يقوم الحساب. وأصلحهم ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك. وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت علي وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق. سبحانك اللهم غيرك اغفر لي ذنبي وأصلح لي عملي. إنك تغفر الذنوب لمن تشاء وأنت الغفور الرحيم. يا غفار الذنوب اغفر لي. يا تواب تب علي. يا رحمن ارحمني. يا عفو اعف عني. يا تواب تب علي. يا رؤوف ارأف بي. يا ربي يا ربي يا ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وطوقني حسن عبادتك. يا رب أسألك من الخير كله. يا رب افتح لي بخير واختم لي بخير. وقن السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله إليك يرجع الأمر كله. أسألك الخير كله وأعوذ بك من الشر كله. بسم الله الذي لا إله غيره. اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللهم بك بحمدك إن صرفت وبذنبي اعترفت. اللهم إله وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل أسألك أن تستجيب دعوتي فأنا مضطر وتعصمني في ديني فإني مبتلى وتنالني برحمتك فإني مذنب وتنفي عني الفقر فإني متمسكن. اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك فإن لك للسائل عليك حقا.
أيما عبد أو أمة من أهل البر والبحر تقبلت دعوتهم واستجبت دعاءهم أن تشركنا في صالح ما يدعونك فيه، وأن تشركهم في صالح ما ندعوك فيه، وأن تعافينا وإياهم، وأن تقبل منا ومنهم، وأن تجاوز عنا وعنهم، فإننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم آت محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبته وفي الأعلين درجته وفي المقربين ذكره. اللهم اهدني من عندك وأفض علي من فضلك وأسبغ علي من رحمتك وأنزل علي من بركاتك. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أسألك توفيق أهل الهدى وأعمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة وعزم أهل الصبر وجد أهل الخشية وطلب أهل الرغبة وتعبد أهل الورع وعرفان أهل العلم حتى ألقاك. اللهم إني أسألك مخافة تحجرني عن معاصيك حتى أعمل بطاعتك عملا أستحق به رضاك، وحتى أناصحك بالتوبة خوفا منك، وحتى أخلص لك النصيحة حياء منك، وحتى أتوكل عليك في الأمور كلها وحسن ظن بك. سبحان خالق النور، سبحان خالق النور، سبحان خالق النور. اللهم لا تهلكنا فجاءة ولا تأخذنا بغتة ولا تغفلنا عن حق ولا وصية. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك خيرا. اللهم أنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك، أتقلب في قبضتك وأصدق بلقائك وأؤمن بوعدك. أمرتني فعصيت ونهيتني فأتيت. هذا مكان العائذ بك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وإليك المستغاث وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من أن نزل أو نضل أو نظلم أو يظلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.